بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا رب يا رب يا وهاب يا وهاب يا وهاب يا الله يا كريم يا فتاح يا غني يا مغني. الحمد لله وسبحانه وبحمده، لا إله إلا الله، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. توكلت على الله، حسبي الله وهو رب العرش العظيم. الله ربي لا أعبد سواه ولا أشرك به شيئا. اللهم يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ذا القوة المتين يا غياث المستغيثين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى ما علمناها وما لم نعلمها وما أنت بها أعلم، أن تكتب لنا فرجا من عندك من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب ومن حيث نعلم ومن حيث لا نعلم. سبحان الله وبحمده عدد ما خلق وزينة عرشه ومداد كلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو القوي العليم. اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا حلالا وعملا صالحا مقبولا. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. إن الله رحيم بعباده يبسط الرزق لمن يشاء وهو القوي المتين. توكلت على الله وهو رب العرش الكريم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه رزقا حلالا واسعا. يا رب يا ستار يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم باسمك الأعظم نسألك رزقا واسعا طيبا وعطاء مباركا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا وارزقنا إنك أنت الكريم المجيب. ربنا آتنا في الدنيا رزقا حسنا وفي الآخرة رزقا حسنا وقنا من الفقر والنار. ربنا أفرغ علينا صبرا
وبارك لنا في أرزاقنا وانصرنا على البخل والضيق. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وارزقنا من لدنك رزقا كريما إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ووسع أرزاقنا واجعلنا من الشاكرين. ربنا أنزل علينا من رحمتك وفضلك مائدة من السماء وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا لا تجعلنا في فتنة الفقر وأنت أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرج وإن كان بعيدا فقرب وإن كان قريبا فيسر وإن كان كثيرا فبارك لي فيه يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا مغيث أغثنا يا مغيث أغثنا يا مغيث أغثنا واكتب لنا فرجا من عندك. الله ينزل الرزق لمن يشاء بغير حساب وهو القوي المتين. فإذا قضيت الصلاة فابتغوا رزق الله في الأرض واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت بيدك رزقي ومعاشي أعوذ بك من الفقر والحرمان فارزقني رزقا حلالا طيبا واسعا يا الله يا وهاب يا كريم يا غني يا مغني يا رزاق يا رزاق يا رزاق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا رب يا رب يا وهاب يا وهاب يا وهاب يا الله يا كريم يا فتاح يا غني يا مغني. الحمد لله وسبحانه وبحمده لا إله إلا الله له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. توكلت على الله حسبي الله وهو رب العرش العظيم. الله ربي لا أعبد سواه ولا أشرك به شيئا. اللهم يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ذا القوة المتين يا غياث المستغيثين. إياك نعبد
نعبد وإياك نستعين اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى ما علمناها وما لم نعلمها وما أنت بها أعلم أن تكتب لنا فرجا من عندك من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب ومن حيث نعلم ومن حيث لا نعلم سبحان الله وبحمده عدد ما خلق وزينة عرشه ومداد كلماته بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو القوي العليم اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا حلالا وعملا صالحا مقبولا اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك إن الله رحيم بعباده يبسط الرزق لمن يشاء وهو القوي المتين توكلت على الله وهو رب العرش الكريم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه رزقا حلالا واسعا يا رب يا ستار يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم باسمك الأعظم نسألك رزقا واسعا طيبا وعطاء مباركا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا وارزقنا إنك أنت الكريم المجيب ربنا آتنا في الدنيا رزقا حسنا وفي الآخرة رزقا حسنا وقنا من الفقر والنار ربنا أفرغ علينا صبرا وبارك لنا في أرزاقنا وانصرنا على البخل والضيق ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وارزقنا من لدنك رزقا كريما إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ذنوبنا ووسع أرزاقنا واجعلنا من الشاكرين ربنا أنزل علينا من رحمتك وفضلك مائدة من السماء وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا لا تجعلنا في فتنة الفقر وأنت أرحم الراحمين اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرج وإن كان بعيدا فقرب وإن كان قريبا فيسر وإن كان كثيرا فبارك لي فيه
يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا مغيث أغثنا يا مغيث أغثنا يا مغيث أغثنا واكتب لنا فرجا من عندك الله ينزل الرزق لمن يشاء بغير حساب وهو القوي المتين فإذا قضيت الصلاة فابتغوا رزق الله في الأرض واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت بيدك رزقي ومعاشي أعوذ بك من الفقر والحرمان فارزقني رزقا حلالا طيبا واسعا يا الله يا وهاب يا كريم يا غني يا مغني يا رزاق يا رزاق يا رزاق بسم الله الرحمن الرحيم يا رب يا رب يا رب يا وهاب يا وهاب يا وهاب يا الله يا كريم يا فتاح يا غني يا مغني الحمد لله وسبحانه وبحمده لا إله إلا الله له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير توكلت على الله حسبي الله وهو رب العرش العظيم الله ربي لا أعبد سواه ولا أشرك به شيئا اللهم يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ذا القوة المتين يا غياث المستغيثين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى ما علمناها وما لم نعلمها وما أنت بها أعلم أن تكتب لنا فرجا من عندك من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب ومن حيث نعلم ومن حيث لا نعلم سبحان الله وبحمده عدد ما خلق وزينة عرشه ومداد كلماته بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو القوي العليم اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا حلالا وعملا صالحا مقبولا اللهم أغنني بحلالك عن حرامك
وبفضلك عمن سواك. إن الله رحيم بعباده يبسط الرزق لمن يشاء وهو القوي المتين. توكلت على الله وهو رب العرش الكريم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه رزقا حلالا واسعا. يا رب يا ستار يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم باسمك الأعظم نسألك رزقا واسعا طيبا وعطاء مباركا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا وارزقنا إنك أنت الكريم المجيب. ربنا آتنا في الدنيا رزقا حسنا وفي الآخرة رزقا حسنا وقنا من الفقر والنار. ربنا أفرغ علينا صبرا وبارك لنا في أرزاقنا وانصرنا على البخل والضيق. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وارزقنا من لدنك رزقا كريما إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ووسع أرزاقنا واجعلنا من الشاكرين. ربنا أنزل علينا من رحمتك وفضلك مائدة من السماء وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا لا تجعلنا في فتنة الفقر وأنت أرحم الراحمين. اللهم إذا كان رزقي في السماء فأنزله وإذا كان في الأرض فأخرج وإذا كان بعيدا فقرب وإذا كان قريبا فيسر وإذا كان كثيرا فبارك لي فيه يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا مغيث أغثنا يا مغيث أغثنا يا مغيث أغثنا واكتب لنا فرجا من عندك. الله ينزل الرزق لمن يشاء بغير حساب وهو القوي المتين. فإذا قضيت الصلاة فابتغوا رزق الله في الأرض واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت بيدك رزقي ومعاشي. أعوذ بك من الفقر والحرمان فارزقني رزقا حلالا طيبا واسعا. يا الله يا وهاب يا كريم يا غني يا مغني يا رزاق يا رزاق